أيقنت أن الله يجبر خاطري لما بكيت ولم أجد إلا هو، ناديت والمحراب يحضن أدمعي، الله يا الله يا الله، إن لم تكن قربي وترحم خافقي، من لي سواك يغيثني رباه، هذه دموع التوب أذرف حرها، ورضيت ربي كيف لا أرضاه، ورضيت ربي كيف لا أرضاه، والله يهديني خصوص معية، ولهفتي لله وشوقاه، ومضيت أذكر خالقي شوقا له، أواه من شوقي له أواه، والله يعلم من يحب لقاءه، فأحبه وأحب أن ألقاه، لما سجدت وقلت ما في خاطري، أحسست سبحان العلي علاه، أحسست سبحان العلي علاه، سأعيش عمري في ثبات دائم، يا رب هيئ للفؤاد هداه، هبني الرسوخ وكن معي وتولني، عبد تولاه الرحيم كفاه، عبد تولاه الرحيم كفاه، سأظل أبكي عند بابك خالقي، فاقبل من العبد الفقير بكاه، ويظل محرابي يعانق أدمعي، الله يا الله يا الله. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك، بسم الله أرقيك.